قبل المشاهدة قوموا بالإعجاب بالفيديو واشتركوا في القناة وفعلوا زر الجرس ليصلكم جديدنا السلام عليكم. أنا الإخوة لاباس بخير أمور مزيانة، الصحة والعافية وغيبة هادي عليكم ياك. اسمحوا لي وصافي. اي والله ما قديت مع الشغل وداك الشيء كيما عارفين، شوية الخدمة وشوية هادي وشوية هادي، وديما والله كنبغي نتفكر لكم بشي فلوق زعما، ولكن غالب ما كتجيبهاش. المهم جبرتوني انا اليوم ما خدمتش، مشيت عمرت واحد الدرسة ما شكيت عليكم، كنت كتحرقني شحال هادي. مشيت عمرت واحد الدرسة ورجعت الصباح، شفت مع ديك 12 كنت في الدار، هي ديك صليت الظهر صليت العصر. المهم دابا انا غادي نخرج، تغديت غادي نخرج، غادي نمشي نتسخر شي اللعيبات وغادي نرجع. وفين كنتواجد انا كتجبني ملي كيكون خارج بالدار، عندي هاد الواد دابا حدايا ها نتوما كتشوفوا، كيعجبني نخرج من هنايا حيت كلشي كيبقاو الناس كيتمشاو من هنايا، وبالاخص هاد الواد دابا هنايا كيكونوا فيه الطيور، كيكونوا في مثلا كيعجبني ندوز من هنايا مع حدا. دابا انا عندي واحد الطريف د الخبز انا جبتو من الدار، انا نمشي نعطيه الطيور فوقي، وهي في الحقيقه داك الخبز من نوع سمحوا لي الشمس، هي في الحقيقه داك الخبز من نوع تعطيه الطيور هنايا حتى كيعيشوا في الماء، حيت كيقول لك داك الخبز كيسمنهم. ولكن انا ماشي مشكل، غادي نخالف القانون، هادشي غير بيني وبينكم، غادي نخالف القانون ونمشي نعطي لهم داك الطريف ديال الخبز، حيت الخبز الا بقات في الدار يابسه فيها تعملها، ما عندك فيها تعملها، ضروري تخرج عاد تسيبها في الزبل، وما اصلا كيسيبوها في الزبل، ما بغيتش نسيبها في الزبل حاشاكم بعدا. وهي ديك الخبز غادي نمشي نعطيها داك الطيور هنايا، غادي نعطيها لهم وغادي نتفرج عليهم شي شويه. ودابا عشيه والبارد، دابا الربعه، دابا الساعه 4 ديال العشيه، كيكونوا الطيور هنايا، كيكونوا في هاد الشجر هنايا، كاين الديور من ليهن والديور من هنايا هما مورايا من هنايا، هاهما غاديين. المهم انا غادي نقلب لكم كاميرا نصور لكم شويه. دابا عارفين نعطيهم شي حاجه او ما تجمعوا عليا وما كيغوتوا لي. اسمع شوف، انا غادي نعطيهم شي حاجه، بقى معايا نعطيهم شي حاجه وغادي تجمعوها. الناس يمشيو الخبز تما، هما صافي كلاوه، شفتو كاش كيغوتو. دابا واحد كيبقى يعيط لواحد او معاه، يتجمعوا كاملين دابا تما، هانتوما كتشوفوا هما مشاو كلاو ومشاو. حيت انا شفت معايا شويه الخبز، حيت ممنوع تجيب الخبز بزاف، انا قلت داك الطريف والسلام قلت باش نعطيه لهم زعما. المهم انا غادي نكمل، انا عطيت لهم داك الخبز داك الطيور كلاوه، حيت خصكم تعرفوا واحد الحاجه، بلي ممنوع تجيب الخبز بزاف وتعطيه لهم، كيقول لك زعما راه داك الخبز كيسمن داك الطيور بزاف وما كيبقاوش يعتمدوا على راسهم وبزاف الحوايج تما، اصلا كيقول لك الخبز ماشي مزيان للطيور، فهمتي كيفاش. وهي ديك انا قررت زعما غادي، حيت ماشي مشكل انا جبت شويه الخبز ما جبتش بزاف، نعطيهم زعما، وهي كل احسن ما غادي نسيبو في الزبله ولا ما عندوش، حيت ما عندوش مثلا فين كيعملوا الخبز بوحديتو ولا شي حاجه بوحديتها. وهي هذيك شفت انا مشيت نسيب هذا الكاريت هذا، غادي نشوف في داك الخبز وغادي نمشي نتقدى. واحد القاوريه جبت واحد الجرو هنايا، هو هنايا. المهم انا غادي نمشي اليوم نهار غزال، هما هاد الناس هادو ما عمرو شافوا الشمس، ما كيتشمسوا هنا تشوفوا، مشي كيتسمشوا. على منظر هنايا غزال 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 غزال.
كلشي كيشوف فيا كنهضر بالعربيه كنصور، كيقولوا شحال عنده هاد خانه هاد. شوفوا المهم انا غادي نمشي عاوتاني نوصل شويه فوق. نتوما كتشوفوها اسكات، انا داز من هاد الحومه هادي. شوف تقول ما فيهاش السكان ولا شوف شحال من السكان فيه، كل واحد فيه باك الطوموبيل ديالو، ولكن سكات وحرام. واش تشوف شي واحد في الزنقه كيلعب كوره ولا كيغوت ولا نتوما كتشوفوه سكات. المهم انا زايد معايا، انا زايد بحال هيدا صراحه. كنت ما بغيتش نصور لكم دابا حتى نوصل عند الحاره اللي غادي نمشي نجيب الخبز، ولكن قلت غير نوريكم شويه الزنقه هذه. خصني نهضر بشويه فما نصدعش الناس هنا، حيت الناس راهم شي ناعس شي في الدار ديالو وداك الشيء ممكن عارف ما نصدعهمش. نحاول نهضر عيب بشويه. نتوما كتشوف سكات عيش الشهر، وهذا الشيء ديالهم كيخلع عنايا الزناقي ما فيهم حتى واحد. وهاد الجهه من هنايا البيروات، هاد الجهه من هنايا السكان، منطقه سكنيه من هاد الجهه ديال البيروات. انا غادي واحد الحاج كيشوف فيا كيضحك. ها نتوما حاطين لك هاد الصباط هنايا، ها نتوما هاد البونطه باقيين جدادين، اللي بغا يديهم تشوفوا معاه جدادين، راهم حاطين قدام الدار هنايا. خاص ما عجبهم شي واحد عيديهم، ما كاينش اللي عيديهم، كلشي ديال الله كما قال عادل الميلودي. ها نتوما تشوفوا معايا البيكالا هادي، راه هي فيها الباتري، هادي فيها الباتري كتعمل 3000 اورو. هادي كتعمل هاد البيكالا هادي، سقسي داك مع فلاميزو ديالهم 3000 اورو كتعمل. الناس تشري لك بيكار 3000 اورو. انا داك العام شي ساومت وحده قالوا لي 40 اورو وجاتني غاليه. الله غالي. ياك المهم نتوما راكم عارفين انا خليتها في طنجة معي، مسيبها في الكارج جوج مخليهم تما. عكست اللي غتجيبو معايا صحيح ماشي عكس في الحقيقه، حشمت تجيبهم في الطياره معاه. راكم عارفين تجي معاك بيكالا مسيبين هنا. شوف شحال انا غادي وتلاقيت حتى واحد هنا خارج. شوف شحال غادي ها من هنايا سكات. شوفوها لا طير يطير ولا سير يسير سكات. المهم انا تقريبا غادي نوصل فيها، غادي نشري الخبز، باقي لواحد 10 دقائق على رجليا. المهم قبل غادي نوصل لواحد الشارع كبير تما، غادي نصور لكم دابا انا غادي في الحومه ديالي في الزناقي. المهم غادي نوصل تما، هاد الشارع كبير، غادي نحاول نصور لكم شويه. ديك البلاصه فيها بحال الاحياء الشعبيه بحال، المهم فيها الناس بزاف فيها. خارج من تما وقفت ليها حتى الدوزيه الاولى. راكم عارفين القانون هو القانون وصافي. باغي تسيدوني نخلص شي 20 اورو، الله ما تسيدوني. خلاص هادي اللي ست تما وهادي غادي نخلص 20 اورو، غتشدني وتديني نتا للبوليس. انا كنضحك معاكم وصافي. حتى لقيتي يتريق بشي طريقه ماشي هي هذيك، عليها بروسيدور 20 اورو. وانا وصلت للشارع الكبير، هو الشارع الكبير هو هذاك اللي تما. من تما داك الساعه غادي نمشي لواحد البلاصه، غادي نمشي نشري الخبز. يمكن نشري الخبز ونشري واحد الحاجه اخرى اللي لقيتها تما، ولا لقيتها في حالة الا ما لقيتهاش معليش. شوف شنو راسمين هنايا. صراحه كيعجبني ندوز في هاد الزرقاء من هنايا، كاين هاد الرسمه كيعجبني نبقى نتفرج فيه. شوفوا هاد الرسم كيفاش عامل هنايا. اوكي انا وصلت الشارع الكبير دابا هنا. خليك واش بغا يدوز. هانتوما الشارع الكبير كيفاش عامل من هنايا هانتوما هذا هو الشارع الكبير. واحد المره ماشي نصورها، نصور واحد المره هنايا. هو الشارع الكبير هو هذا من هنا حتى. المهم انا غادي نمشي نتغدى داك الحانوت اللي قلت لكم ونكملوا من بعد. اوكي يلا. انا وصلت فين كنت باغي نمشي نشري. انا مشيت نشري الاتراك، راه هو هي الحانوت ديالو تما. تشوفوا راه كتبت حتى بالعربيه، تشوفوا راه هي مواد غذائيه كتبان بالتركيه وبالعربي، كتبان بالتركيه تما، وقال حتى بالكرديه كاع راه هي تما. عارف كاين كاع مواد ايراني وافغاني، مو كتبان حتى بالفارسيه ولا داكشي ولا الكرديه باش داك السخط تما. المهم تشوفوا من بعد. انا مشيت شريت ورجعت دابا. مشيت
مشيت شريت خبز تركي، خبز غزال مزيون، شريته بأوغو. شريت النعناع وشريت قزبر. شريت خبز تركي، شريت نعناع وشريت قزبر، هما عندي هنايا. المهم حتى وصلنا للدار، الا فكرت غادي نصور لكم خبز تركي كيفاش عامل. هذاك هو اللي كيعجبني انا، سميتو فلاط مبغوت. فلاط مبغوت هو داك الخبز غزال مزيون. المهم دابا انا واقيلا جبرتيني غادي نهود في حالي، حيت دابا عندي هاد الصغيره. هاد الصغيره ما راني درت واحد الدوره نمشي ندور شويه نكمل لكم فلوق. خصكم تعرفوا واحد الحاجه، انا كاع ما كنتش باغي نصور اليوم، ما كانش عندي كانا. واخا اذا كان عارف راسي واحد السيمانه دابا ما صورتش. ونقول لكم حاجه، انا باقي عندي جوج الحلقات في الدار ما عملتوش شي مونتاج، وسمحت فيهم عندي في الكمبيوتر في الدار، وسمحت فيهم ما نسيتهم. دابا شنو كنت مع راسي، انا كنت كنهضر مع الخوا قبيلتين. قال الخوا كان مع واحد صاحبه، يعني صاحبي حتى انا، قال لي شحال عندك سمحتي فينا لا فلوق لا والو، هادي نسيتينا هاد ليا. قلت له ماشي مشكل، ملي فكرتيني قلت له انا نمشي نعمل شي بركه اليوم. هي ديك قلت انا اليوم يعني ما خدمتش، استغليت شويه الفرصه. واخا الفلوق ما يكونش كبير بزاف، يكون فيه غير شي شويه. المهم انا ان شاء الله الا درك اليوم الثلاثه، الا دركتو ملي نمشي للدار الا دركتو نعمل له مونتاج، غادي نلوحو العشيه. الا ما دركتوش الله غالب شي نهار اخر وصافي. المهم راكم عارفين هما الحلاقه هنا ب 10 اورو، هاي الفاتوره مع الالمان تلقى هنا 30 اورو. وما قلت لكمش نسيت، ملي دخلت عندك داك الحانوت ديال الاتراك تما، لقيت عندهم الساردين ديال اسفي تما. هذاك الساردين صفار وحمر ديال زيت ديال المطيشه اسفي المغرب. قلت له واو الساردين ديال اسفي داير حال انايا، وما اصلا واقيلا جايبينهم من تركيا راه ما كيجيبوهم ماشي هنايا ديريكت. قلت له دابا الساردين اسفي كيتصدر حتى لتركيا، من تركيا عاد كيجيبوهم المانيا. هاي وحنايا كيبيعوا لينا 8 دراهم واقيلا. اخ عليكم العفاريت كتغليو علينا ياك. نشوف لكم خلعتني هاد المسخوطه هادي ودرت عندها. قلت اسمح لي، قالت لي لا معليش الدنيا هانيه. المهم هذا فلوسي ماشي بحال هيدا. صافي كنتواجد انا دابا كنبقى شويه بحال الحي الشعبي فيها الناس بزاف، ماشي حي شعبي مثلا وراه كدوز الترامواي من هنايا. وانا غادي نرجع في حالي. المهم العشرة ديالي باقي حتى انا اليوم غادي نقول لكم تهلاو في راسكم. انا غادي نريح شويه انايا في هاد البلاصه ونزيد نكمل معكم شويه الهضره. واحد الكريسين غادي نريح. المهم حتى انا دابا غادي نقدر نقول لكم تهلاو في راسكم والله يعاونكم، ومن بعد شي نهار اخر وفي بلاصه اخرى جديده ان شاء الله الرحمن الرحيم. وغادي قبل الخروج لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس للتوصل بجديدنا، وقوموا بالاعجاب بالفيديو لتشجيعنا لعمل المزيد، وشكرا لكم.